مرحبا بكم في ناكورو. عطي صاحبك عطي صاحبك. ما تحيروش خالتي يا ما تحيروش. ليجي راه في وسطي لا باسكو رجالو افونسي لقدام. ليكيب رانا رايحين كورسه في الموطو، تحريقه في الموطو مع خونا. واتس يور نيم؟ بيتر. Stephen. الله يبارك. My name is Jamal from Algeria. You know Algeria? I know. Where I have Pado, Nigeria. you have? Pado, Nigeria. هذا الله يبارك يا سمعت واش قال بصح نورمال. البارح الله غالب سمحوا لي قلعنا ديريكت من اللي اسمه من لو بارك تاع ناكورو، طلعنا ديريكت لوتير قدنا ودوك اصبح ربي رانا رايحين ندو لي بيس باش نقلعوا الماساي مارا. وهاوليك كريم مورايا وانا راني مع خويا لي زوم هذا راح يلحقنا. تسقام لكم لهنايا من الاوتيل واحد 1 كيلومتر هكا 50 بدراهمهم. 50 هي 10,000 بدراهمنا 10,000 برك وراكم تحرقوا. هاو كريم هاو كريم هاو كريم. هاو ليكيب ما عندهم ما مجامع لنا باسكو لافيل هادية ناكورو فيها بورسونتاج صغير تاع المسلمين. هاو ليك جامع تاعهم. هاو ليك الله يبارك ما شاء الله جامع. صح هذه افريقيا هذا هو الشارم تاع افريقيا. شوفوا الغاشي بنادم يجري بنو. هاو ليك راك شايف بنادم يجري بنو برا. شوف العجب في افريقيا شوف العجب. هم ليك لي بيس اللي راح نكريوهم اللي راح نروحوا فيه نورمالمون الناروك بعد الناروك الماساي مارا يسموهم المونولاين. هما ماشي غاليين خير ما تدو طاكسي ولا. كاين واحد العفسه تفكرتها كل خطره نقولها لكم وننسى. هي العمله تاعهم واسمها شيلينغ. وحاجه واحده اخرى قاعدين يتعاملوا بزاف بها هما الامبيسا. الامبيسا هذه وشنو؟ امبيسا شغل فليكسي تاعنا تفليكسيو دراهم وبهذوك الفليكسي هذوك تخلصوا لي فري تاعكم ترونسبور ولا الماكله ولا نيمبورت كال عفسه. تسمى هكذا هما الفليكسي تاعهم يقدروا يخلصوا بها. هذه عفسه مليحه هي خلويه خير من ليسباس. ليكيب قلت لكم بلي راح ندو بيس باش نروحوا للناروك. فينالمون هذاك البيس اللي كنا رايحين به الناروك باش موراها نزيدو ندو الماساي مارا تقسم في الوسط. صرات واحد العفسه افريقيا شويه صعيبه ماشي كيما تخيلوها كل ساعه شويه صعيبه مي بون نحكيو دوكا. رانا دوكا في البيس باش نلحقوا الناروك ومن بعد من الناروك ندو بيس واحد اخر لطالق. شحال رحنا في البيس انا لحقنا نلحقوا كلش واحد 8 سوايع في البيس. تسمى الناس اللي عندها بيجي لاباس ولا مفشه شويه تدي طاكسي ولا واللي يحبوا شقا ولا كيما حنا ويحبوا تمرميد ويحبوا حلاوه تاع العفايس هذوما يجوا لنا. تسقام لكم $5 من ناكورو للناروك. ولو كان تروحوا في الطاكسي تسقام لكم واحد $60 ولا بالك اكثر كاع. ومن بعد من الناروك للطالق وين كاين ماساي مار وين حباتو تسقام لكم $5 كانت. لو كان تدو طاكسي تسقام لكم €50 ولا دولار كانت. تسماك شافوها ببري ركبوا مع الشعب بصح راك تعرفوا لا غالب تحملوا. ها عبدو تحملوا الميزيريا. Okay. What okay? Yes. What okay? You will take us? Yes. How much? Yes. You agree? 3. You want a private or you No, want? not sharing. You're sharing. Yes. So I can charge you 1,000 each. 1,000. No, 500 each. 500. Okay. So we add some other passengers also. No problem. مرحبا بكم في ناروك. روحوا في اي بي. Okay, welcome. هذا هو اللي رانا رايحين فيه ليكيب $5 برك. كي لحقنا الناروك لقينا طاكسيات من الناروك لوين حباتو قدام ماساي مارا $5 كانت. تسمى $10 كلش. وهذه كاع لو كان تروحوا بطاكسي تقام لكم واحد $100. تسمى كيفاش تيكونوميزيو. هذه هي روحوا بار هذاك مونولاين. هو مونولاين شغل بيس تاع للشعب كاع هكذا من الشعب الى الشعب. والطاكسيات هذو كيف
لي توريست ناقصين شويه هنا مي بون شغل تربحوا دراهم فيها شويه خوف من ذاك كتهاوشوا من ناس ملاح ما يديروا والو نورمالمون ما يديروا والو فيها خير ان شاء الله. هذه هي ادغال افريقيا خالتي، هذه هي ادغال افريقيا. هاوليك هنا يخرج هذاك الناموس اللي يقول لكم بالك ولازم تاكلوا دواء على جالو من هاد البقاع هادو. ما كاش كيفاش تيسكيفيهم هادوما لا غالب لازم تخلصوا بزاف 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 باش تقدروا تيفيتيو هاد الصوالح هادوما بصح حلاوتها كي تروحوا ببيدجي صغير شغل التمرميد تاعو هذاك خلوه. عطي صاحبك عطي صاحبك ايوا هاي الهضره زين هاي Wasting my love on you. Oh, I'm getting tired, baby, of wasting my love on you. غبار قرانا راكبين في كاتسوكات باشي، انا راكبين في تويوتا اللي وريتها لكم قبيله، ورانا دوكا في ادغال تاع طالق لا فيل هاديه، رانا رايحين نباتو في واحد البلاصه ما باليش وين جايه، باسكو ريزيرفينا في اوتيل وبالك ماشي ولا حباتو فيها، هذاك الشوفير بدلنا راهنا وراكم تستغل يا ابن عمي الغبار هذا دخل طوموبيل غبار تاع الصح. ما كاش كيفاش ما نهضرلكمش على العفسه هذه، عباك شحال حنا نمشيو دوكا في طريق صافي دوكا واحد 2 سوايع ونص حنا نمشيو ومشينا واحد ساعه ونص غير بيست. هاد التريب كاع هادو مازال ما لحقناش لوين راح نباتو ب 5 دولار حق ربي مزبان نعاودو نهضروا عليها 5 دولار 90,000 درهم هنا درنا تريب تاع درنا كورسه تاع باقي واحد 3 زوري دمي ولا شحال عباك شحال انت 90,000 حنا يضربك للراس تسمى شنو بالك وتروحوا تركبوا في هذوك البوينت عندكم دراهم ديروا راسكم اللي طرانا ليه بيدجي قيس ايفيتيو هذوك الغاليين ايفيتيو 5 دولار وراكم لاحقين. وشنو تويوتا سيده بصح وشنو 3 بلايص 4 3 طوموبيل ترفد 6 بلايص ومركبنا في 110. زيد زومي رانا في الحدود تاع تنزانيا زيد زومي باش تشوفوا الطريق رانا نمشيو في لابيست ما تبانش طريق ما كاش طريق بيست رانا نمشيو في لابيست. هاي الطريق اللي رانا فيها اللي كيف تشوفوا ما كاين والو وحبسنا دوكا طوموبيل بوز بيبي لا غالب لازم نحبسوا الطريق بعيده غير بيست. هاي اللي كيفاش دايره شوفوا هاي كاع بيست كاع بيست حتى الله فهم. تبريزيد في حاجه دوكا رانا ماشيين 60 كيلومتر في لابيست شحال مازال 40 كيلومتر قلت لكم 3 سوايع فينا 4 سوايع ونص في لابيست فيها خير ان شاء الله فيها خير. هاوليك حبيبنا بالموطو هذه كاع باش نروحوا لماساي مارا هذه هي يا اللي يحب شبه ما يقول خاوتي مانيش مآمن شحال تشوف شحال شوفوا رانا نمشيو دزنا دوكا على الواد ودوكا رانا طالعين في جبل بواحد الطوموبيل ماشي من بان هكاك محيرني الشوفير انا دا حق ربي راه محيرني. ما تحيروش خاوتي ما تحيروش لي جيراف وسطي رانا في البارك بلا ما فقناهم. مصباح انا نقول لكم 3 سوايع 4 سوايع اللي تبعوا لي ستوري على بالهم رانا دوكا في 5 سوايع ونص مازال ما لحقناش. الحمد لله اللي كاين بسكوي جرجانه نجوزو به قتلنا الشر. هاوليك بسكوي جرجانه نتقاسموا به حبه ليك حبه لي هذه تاع كوفراك عطيتها لك والله ما دير نورمالمون صحتنا بسكوي جرجالو افونسي لقدام. منه open the door please. يا ربي يا كريم كيف رانا لحقنا اونفان لحقنا للدار اللي جاتكم ليك شحال شابه ما تبانش في الليل غدوه الصباح تشوفوا كيفاش دايره. استغلوا عبدو هذه يقول لك جاكاري ولا مول الدار واش راك دير هذا قهوه شي ساعه قهوه بزروديه هاي ليك ورانا شوف ندير لكم رابيدمون برك ندخلوا للشومبرا نوريكم واش كاين. هاوليك المطرح تاعنا تاع السلاطه هذا بريزيدون. هاي ليك الحوايج هذه هي الدار تاع مرا ماشي اوتيل والدار مرا تكريها هذه صال دو بون فايس
قبل ما نكملوا لا فيديو هذه اللي كيف حبيت نقول لكم برك بلي كانت حاجه خفيفه برك عشتوا معايا لافونتور تاعي من ماكورو حتى الماساي مارا غير طريق ما شفتوش بزاف حوايج بصح ديروا في بالكم بلي الفلوق الجاي راح يكون هبال كيما راكم تشوفوا لي انايا بدات بهذه الكات هذه ومن بعد من الكات هذه وين رحنا شفنا السبوعه ورحنا شفنا لي زيليفون وعشنا واحد ليكسبيريونس مع واحد الفيلاج تاع لي ماساي يعني عاودي ما تامنوش عقلكم ديروا في بالكم بلي الفلوق الجاي راح يكون لو ميور فلوق تاعي غير مش راح تشوفوا اكسبيريونس هبال انا اقول لكم اتهلاو في رواحتكم وما تنساوش تابونيو في الوصل هنا عبزوا زفيط عبزوا باش تابونيو باش نلحقوا ل100 ان شاء الله وانا نقول لكم دمتم في رعايه الله وحفظه وتهلاو في رواحتكم ويا واو